مرحبا، كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. أنا اسمي كلاوديني، عمري 35 سنة وبسكن بالمدينة ساو باولو. أنا بياع وبشتغل بالمحل تياب. عم بدرس عربي مع أستاذ جهاد لأنه بحب كتير اللغات العربية. أنا بدرس 3 مرات بالأسبوع، الأحد، الجمعة والسبت. أنا بدي كتير أحكي عربي إن شاء الله. سلام.